فيلمنا بيبدأ في مدرسة ثانوية اسمها تشاكتشي، وبيطلب تشين المعلم من مدير المدرسة انه يشتغل فيها، ورفض المدير لان ما عندوش الخبرة في التدريس، وخصوصا ان المدرسة فيها طلاب كتير مشاغبة ومش هيسلك معاهم. ولكن وافق في الاخر المدير لما لقاه معاه اذن بالتدريس من وزارة التربية والتعليم، واتفقوا انه هيبدأ من اول بكرة. وبيجي تاني يوم وبنروح للمدرسة، وبيدخل تشين الفصل وبيلاقي فوضى كبيرة، اللي بياكل واللي بيلعب واللي نايم. وبيروح تشين لواحد واحد وبيخليه يركز معاه، لكن مفيش فايدة. وراح كتب تشين اسمه ورقمه على السبورة وقال لهم لو احتجتوا حاجة كلموني، وكلهم اتريقوا عليه علشان خطه وحش، وقعدوا يرنوا على رقمه اللي كتبه. حاول تشين يلفت نظرهم فمسك استك والطباشير وعمل نبلة، وصوب على رشاش الحريق اللي اتكسر وغرق الفصل كله ما عدا تشين اللي كان معاه شمسيته، وبكده يكون لفت نظرهم ليه. وفي الفسحة بيتجمع 5 تلاميذ وبيدخنوا وبيفكروا ازاي هيطفشوا المعلم ده اللي هو تشين. وبيدخل عليهم بعد كده فريق سلة لكنهم بيطردوهم، ولما بيكونوا الفريق بيلعب بيكون ال5 بيتفرجوا عليهم وبيكونوا عايزين ينتقموا منهم. وحدف جاك واحد من ال5 ازازة على لاعب منهم، ولكن شافته معلمة اسمها ليانج وخدته هو وال4 التانيين وخلتهم يكتبوا قوانين المدرسة 10 مرات كنوع من انواع العقاب. ففكر جاك في فكرة يهرب بيها من العقاب، وحط دودة في الورق وقال لها انه خلص ومشيوا بعد كده. وراقبوا المعلمة اللي فتحت الورقة ولقت الدودة واتخضت جدا ودلقت الشاي على باقي الورق الموجود. وبيجي تاني يوم وبيجي الرئيس هانج يبص بصة على المدرسة، وتشين بيكون داخل فصله، واللي الطلاب في الفصل بيبقوا مجهزين له مقلب وهو طبق مية فوق الباب، واول ما يفتح يقع عليه. ولما فتح تشين الباب تفادى الطبق ورماها على جاك، وقال لهم هسألكم 3 أسئلة بمناسبة انكم بتشربوا سجاير، واللي هيجاوب صح هيمشي. وراح لجاك وقال له هات علبة السجاير وسأله عن أضرارها، واللي جاوب صح كان بيمشي فعلا. وبيبدأوا يتشدوا فعلا لشرح تشين ويستفادوا منه. والرئيس هانج بيكون قاعد مع المدير وبيقول له ان المدرسة بينجح منها عدد قليل جدا، وان لو استمر الوضع كده هيقفلوها، واداله مهلة سنة بس علشان يتعدل حالها. وبعدين بنروح لميعاد الغدا. واحد من لاعيبة كرة السلة بيضايق جاك وبيعايره انه ما عندوش ام ولا اب، وقام ضربه جاك وكله بعد كده قام يضرب في كله. وبيروح تشين للمدير اللي بيعرف انه هيفصل جاك من المدرسة وشلته. ولما بيروح تشين لجاك بيلاقيه لسه بيضرب في التلاميذ فبيحاول يوقفه، لكن قال له جاك انه متضايق انه اشمعنى هو اللي اتفصل رغم انهم اللي قالوا ادبهم في الاول. وبيقول له تشين انه هيحاول يقنع المدير انهم يرجعوا المدرسة، واداهم 5 رسائل اعتذار علشان يدوها للمدير. وخدها ال4 تلاميذ وراحوا للمدير، ولكن جاك مشي خالص من المدرسة وشافوا تشين وزعل عليه جدا. وبعد الحصة راح تشين يقلب في ملفات ال5 طلاب، وفتح ملف جوردن وعرف انه بيحب الغنى من وهو صغير، لكن بسبب صوته الوحش وبشرته السمراء كان بيتعرض للتنمر. وبعدين فتح ملف جلاديس وعرف انها بتحب سباق العربيات جدا ونفسها تشارك في واحد منهم، وان ابوها بيهتم باخوها اكتر منها، عشان كده قررت تتشبه بالولاد وتقص شعرها. وبعدين فتح ملف كريس اللي عرف ان امه سابت ابوه وراحت تتجوز واحد غني، وابوه كان بيهمله وبيعامله وحش، فقرر يهرب من العالم ده ويدخل عالم الجيمينج. بعد كده بيدخل على ملف كروس اللي هو توأم كريس، اللي بيبقى معتقد انه مش ذكي ومهمته انه يشتري الكحول لابوه بس. وبيروح تشين للمدير علشان يشرح له ظروف الطلاب واللي خلتهم يبقوا كده، وانه لازم يساعدهم ويعاملهم معاملة خاصة. وبيجي تاني يوم وبيكون كل الطلاب في اماكنهم ما عدا جاك اللي بيكون شغال في بار علشان يساعد جدته في المصاريف. وفي البار بيشوف رجال الاعمال بيفكروا في هدم مدرسة تشاكتشي، وبيستغل جاك ان الرجالة كانوا مشغولين في اللعب وسرق ولاعة ذهب، ولكن شافوا صاحب الولاعة واستنى لحد ما ضيوفه مشيوا وطلب من رجالته يعجنوه. ولما شاف محفظته لقى انه من مدرسة تشاكتشي، واداله الراجل فلوس وساب له الكارت بتاعه. وبعدها بنشوف تشين وهو رايح لأم جوردن وبيسأل عليه، وبيعرف انه سرق تذكرة حفلة موسيقية والناس بتجري وراه. وبيروح تشين يلحقه ويرجع للناس تذكرتهم، وقال له انه يثق في نفسه ويغني قدام الناس عادي. وراح وغنى وكل الناس اتبسطت فعلا. وبنروح للسيد هانج اللي بيرجع البيت يلاقي مشروبه خلص، وطلب من كروس يروح يجيب غيره لكن بيرفض لانه بيذاكر، وزعق له هانج وطرده. وبيقعد كروس في الشارع وبيكمل مذاكرة. وتاني يوم تشين بيقعد مع السيد هانج وقال له عيالك بيضيعوا انت لازم تفوق.
وبنروح لجلاديس اللي كانت قاعدة تذاكر مع أخوها ودخل عليها أبوها عليهم واداها مكياج وقال لها خليكي بنت شوية وحطي منه، ورفضت جلاديس ونزلت خدت عربية أبوها من غير ما يعرف وطلعت بيها، وقابلها تشين ووداها سباق، ولما راحت اكتشفت إن اللي هينافسها هو أبوها، واللي قالت له لو كسبت هوافقك على أي طلب تطلبه، وبتتفوق على أبوها وبتفوز، وأبوها قال لها سواقة الشارع غير هنا، وطلعوا على الشارع واتسابقوا وسط الناس واتقلبت عربية الأب ووقع على دراعه، وهي رايحة تلحقه جت عربية كانت هتخبطها لكن لحقت نفسها على آخر لحظة، ولكن أبوها افتكرها ماتت وقعد يقول إنه بيعمل كل ده علشان بيحبها، وكان بيلوم نفسه إنه السبب في موتها، وسمعته جلاديس وراحت واتأسفت له عن كل اللي حصل، وبيجي تشين وبيقول لها إنها لازم تسمع كلام أبوها، وبكده تكون مشكلة جلاديس اتحلت. ولما بيروحوا الطلاب وكروس وأخوه تاني يوم المدرسة بيلاقي تشين سايب لهم مع معلمة دعوة لحضور جلسة مع حد لسه متعافي من الكحوليات، ولما بيروحوا بيلاقوا إن الشخص ده أبو كروس وأخوه، وبيسأل الطلبة الأب إنه ليه بيشرب كل ده، جاوبهم إنه بيحاول ينسى مراته اللي سابته هو وعياله وراحت لواحد غني، وإنه نفسه يتكلم مع أولاده ويعتذر ليهم، وفجأة عيط كروس وأخوه والأب واتصالحوا، وبعد كده علاقتهم اتحسنت واتصوروا صورة وبعتوها لتشين واتبسط جدا، وبنشوف جاك وهو رايح لكين الراجل بتاع النادي، وطلب كين منه إنه يحط مخدرات للمنافس بتاعه علشان يكسب هو، ووافق جاك علشان الفلوس، وبيروح تشين لبيت جد جاك اللي بتقول له ان جاك راجل جدا وبيجي من المدرسة وبيروح شغله، وضحك عليها وقال لها انه شاطر في المدرسة والمدرسين بيحبوه وبيشكروا فيه، واثناء كلام الجدة معاه لاحظ وجود ازازة المخدر وحس ان جاك هيعمل حاجة غلط ولازم يلحقه، وقبل ما يمشي ادى الجدة فلوس وقال لها انها مكافأة من المدرسة لجاك، وبيجي يوم المباراة وبيحط جاك المخدر للاعب المنافس بس حد بيشوفه وبيضربه، وبيقول ان كين هو اللي سلطه يعمل كده، وحط كين ايده على بق جاك علشان ما يقولش حاجة، وهنا تشين بيوصل وبيسأل على جاك بس كل الموجودين قالوا له مالكش دعوة، ولما سمع تشين صوت جاك بيصرخ بيبقى عايز يروح له بس اللي في المكان بيهجموا على تشين ولكن بيتصدى لهم وبيضربهم بقوة رغم عددهم الكبير إلا إنه تفوق عليهم، وبنشوف بعد كده المقاتل المنافس لكين وهو بيتصدى لتشين وبيضربه بقوة شديدة، ولكن برضه اتصدى له تشين وقاتله بقوة وتفوق عليه، وبيروح المستشفى والطبيب المعالج لتشين قال له إن في طلقة في دراعه بس تشين مرضاش يقول له سببها، وبيكون ضابط الشرطة عايز كفالة من جاك علشان ما يحبسهوش، وبيدفع تشين الكفالة، وراح لمكان عمل جدته بعد كده وقال له إنها بتتعب علشانه وإنه لازم يرجع لدراسته ويتفوق عشانها، وبتتذاع خناقة تشين في التلفزيون، وبنعرف انه كان طالب مشاغب في مدرسة شيكيتشي، وعشان كان دايما بتاع مشاكل قرر المدير ينقله مدرسة عسكرية علشان يظبط سلوكه، وبيروح تشين وبيكبر وبيتخرج من المدرسة وبيبقى ضابط في الجيش، لكن بعد سنتين استقال وراح يدرس في مدرسته، وبنروح للمدرسة وبنلاقي تطور كبير في مستوى الطلاب، وبيتجمع الطلاب وبيتكلموا وبيحكي كل واحد نفسه يدخل كلية ايه، بس كريس الوحيد اللي مش بيقول لانه خايف يكون غبي وما يعديش المرحلة الثانوية، فقرر ياخد منشطات ذهنية خصوصا قبل الامتحانات كان بياخد كتير، وبيتفاجئ برضه ان زمايله جايبين اعلى منه وهو سقط، فبيزعل وبياخد منشطات ذهنية اكتر، ولكن الكمية دي اثرت عليه وخلته يكتئب ويقرر ينتحر، وفعلا وقف فوق السور ورمى نفسه وانتشر خبر انتحاره في كل حتة، وشكوا ان تشين هو السبب بسبب طريقته الجديدة في الدراسة، وتحول للجنة علشان يشوفوا كفاءته في التدريس، ولكن دافع تشين عن نفسه وقال لهم ان هم السبب، وقرروا يمشوا من المدرسة والطلاب زعلوا جدا وقرروا يجتهدوا في الدراسة وكل ده بفضله، وبدأ كل واحد منهم يذاكر، وبيبدأ كريس في المستشفى حالته تتحسن، وبيجي يوم الامتحان وبيجيب كل الطلاب درجات عالية وبيمنعوا المدرسة من انها تتقفل، وبيتغاظ كين وقرر يخطف الطلاب علشان ما يكملوش باقي الامتحانات، وبيفرح تشين من درجات الطلاب وبيبقى فخور بيهم، وبعت لهم رسالة انه عايز يقابلهم، ولما اتجمعوا في الفصل هجم عليهم كين وخد موبايلاتهم وحبسهم في ملعب كرة السلة عشان ما يحضروش الامتحان ويسقطوا، وهنا ظهر كين وطلب من طلابه يركزوا معاه علشان هيعلمهم الدفاع عن النفس،
وضرب تشين العصابة بقوة، وضرب كين وهزمهم كلهم وخلى أصحابه يروحوا امتحاناتهم. وبيفضل كين يضرب في تشين برضه وهو بيكسر في المدرسة، وبنعرف ان كين كان زميل تشين زمان في المدرسة، وكسر له تشين ايده ومنعه من دخول مسابقة البيانو. وضربه كين تاني ولكن تصدى له تشين وعرف يدافع عن نفسه. ولكن كين طلع مطوة فجأة وبيبقى عايز يغزه بيها، لكن بنتفاجئ ان تشين خد السكينة وغز نفسه واعتذر لكين عن اللي عمله زمان. ودخل الطلاب الامتحان وحلوا كويس ونجحوا كلهم، وبكده مدرسة شيكيتشي هتفضل مفتوحة. والرئيس هانج مول المدرسة بمبلغ كبير، وبيكمل تشين كمدرس في المدرسة. وبكده يكون فيلمنا خلص.